السلام عليكم. وا خوتي، جبتكم لواحد المحل، ديال اواني الاخوين. تبارك النعمان، تبارك الله العظيم. والله ما شحال نقول لكم، حويجات بثمن مناسب، الرباخه. عزل ونزل. نقول لك هرس دقدق هذا المحل ديال الاخوين، اواني الاخوين. راه محل زعما بالاثمنه ديال المناسبة ديال كل شيء متناول، على كل شيء. الكاسرونات. والناس والدريوري اللي خدامين فيه. الكاسرونات أخي شحال؟ الكاسرونات هادو جوج ب 60 درهم، 12 المليون. شنو نقول لك، ثمن نابغه. مزيان. تيتجاوبوا معاك دير لهم جوج وتيسهلوا معاك. ها شنو عطيوك واحد انتم الوقت. سيدي هذا راه نقول لك، ولهذا شكرا الله لهم وجيل. انتم الهوته. هذا ال service هذا هو تيدير. هذا service كله بشحال هذا مولاي؟ كيدير 460 درهم. 460. ولكن من غتجيو شحال طرف هاد غيبقى؟ السيد ان شاء الله غيبقاو لكم هادو 8000 ريال. تبارك الله. كاين هاد ال service هذا يبقى لكم 3600 على 3. هذا راه granit qualité زوينة هادي، دير كيتشلط، راه معروفة هادي. خلاص كاينين المقاليد لاماكوم تيتانيك، شي حاجة inox qualité، كلشي موجود. اجيو مقاليد للمحل. البغايا، مرحبا بكم. محل قريبه وبن سوده، واجا خويا ودخلوا وشوفوا. كاين هذا البلاطو هذا ما شاء الله تبارك الله. هو كان زواقه لون ملكي فيه. ولون هي ديال شي حاجة روعه. الحفلات والعرايس. رائع اكثر منه. والعرايس. الثمن فقط 59 درهم. 59 ومرحبا درهم. بكم. مرحبا بكم. وانتم راه كاين شكيلات ولوينات وتا الاخاوه راه، ما نعاودلكش على هادي، راه نابغه وتي الكيسان ديال كيسان. الزمان ماشي غير زواقه، راه زواقه ما كتشبه جواقه. وراه موديل ما كيشبه موديل مادموزيل. ها كلشي 59 درهم. لا ودواء. انت اللي بغى الذهبي، اللي بغى لا، لا، النقري، لا. كاس طابلو على 12، الثمن ديالو فقط 59 درهم. الثمن راه حصري. تبارك الله. زيدهم اخويا، زيد. ماشي غير نزيدهم، هاد. زيدهم زيدهم. انا تبارك الله عاوتاني ما شاء الله. شوفوا كاع على سكيرات. ثلاثة بالبلاطو ديال الخشب. قالت لكم التمارين باغا تزيد عليكم غير 60 درهم. ياك اوليدي، ها انت هو. الرخا والرباخه عند خويا. عندكم. انتوما هادوك على 6 هما. شوف شوف ما شاء الله تبارك الله. هاد البلاطو هذا اللي فيه 6 ديال البواطات، البواطه verre مع المغطايه بلاستيك، والبلاطو ديالو تا هو بلاستيك. ها انتيا ما كاين غير هرس دقدق، الثمن غير 59 درهم. تالي غيبقى بلاش. انا سيدي انتم المحل راه فيه جميع الشكيلات والوينات، وداخل سيدنا رمضان. انا سيدي السكيرات ما شاء عاوتاني الله تبارك الله. بسته شي ديال اللون كي داير الزليفات. ملاكي شميعه، وداك الشيء الثمن زوين. ديالها 199 درهم. راه 6 زلايف والسبيره والعلاقة غير 199 درهم. ها مزيان. شو تبارك الله ما شاء الله. تقولوا ما مبرعينكمش. وباللوينات راه فيها الوينات. الوينات والشكيلات مزيان. وتمتع ليا لاله. أنا كاين سيدي. الهلال، كاين زمان، زوقة زمان. انت شو تبارك الله ما شاء الله. هاد البول هادي ديال الزاج فيها 6 ديال الوليدات، 6 صغار وحده كبيرة. الثمن ديالها فقط 29 درهم. تقولوا ما مبرعينكمش، ما فيهاش غير شكل. ها انتما شو تبارك الله طاس وطاس هذا. انتما القهيوه عاوتاني قدام. انتما تبارك الله ما وجلس شاء الله. ها. داك الثمن الشيء ديالو، ديال الثمن ديالو هو اللي رائع، 59 سلعة درهم. تركية. 59 درهم. الرخاء. والقريعه بالوليدات ديالها حتى هي. انا سيدي. ها هي تبارك الله ما شاء الله. الثمن ديالها قرعة فقط ديال العصير 59 وداخل درهم. سيدنا ها. رمضان، عصير ما ماكله ودواء. ما شاء الله تبارك أنا الله. المهم الثاني طفي الضوء. انا سيدي. كلشي مصور. انت المحل راه عامر، الناس تتشري راه كلشي كاين الحمد لله. انتوما كلشي السيد راه نابغه وخدام على راسو وداير تسهيلات وبيع شاري، والناس هما تيتقداو. وانت جميع الشكيله جميع الوينات. لي الرباخه اشري ونزل، ها انت عزل ونزل، ها كلشي تبارك الله الرحمن الرحيم، كلشي موجود عندك. شو تبارك الله هاد العرض هذا ما يفوتوش. هادي شحال كتديو هادي؟ هاي 13 درهم. حنا غنديرو لكم 13 جوج ب 15 درهم. ها أنا ماشي سيدي. وحده، جوج ب 15 ها درهم. راهم جاج ماشي ميكا. هاد شو تبارك الله راه راهم كدير فيها جاج. تقيوتات، السكر، كلشي. مزيان سوبر زويونين. وهاد الخلاطات ديال خلاطات راه كاين شي حاجة الله معكم تما هذا هما. كارونتي، شي حاجة رائعة. هذا كاين هما. هذا مصولدي، هذا. غنسولديو لكم هاد ال kraft هذا. شو تبارك الله ما شاء أو الله، ماركة راه كيجيو زوينة. فيهم اربعة ديال المواس، و kraft اللي ماركة معروفه، الثمن ديالها فقط 69 درهم، فعوض 120 درهم غنديروا لكم غير 69 درهم. بارك الرحمن. بارك عليكم. المحل كله solde، غنتسناوكم، ما عندناش خبياسه. هيا ب 90 درهم، هيا تشوفوا، وهو الشريف راه خلاها لكم غير ب 60. دير لهم غير 59. ها انتم يلا 60. كاينه هاد العطريه هادي وهذه هي اللي كتجي مع ثلاثة د القراعي ها هي كبار، عاوتاني فيها تا هي. اربعة صغار وجوج زياتات. اييه. الثمن ديالها فقط 129 درهم. ها انا سيدي وما يلا. حبسناش هنايا، وما كاينه فتناش. البانيني، كاينه ها هي. لاماكم، لا شي حاجة ماكم، شي garantie. حاجة زينه. الثمن ديالها فقط 199 درهم. يلا سيدي. وكاينه هاد جاديس كرانيت، شوف تبارك الله ما شاء الله كي دايرة، فيها الخدمة ومفينيه، ها inox من برا ومن داخل كرانيت. كرانيت. الثمن ديالها فقط 190 درهم. 190. وانت تبارك الله ما شاء الله راه كاينه سليعه. وكاين سليعه، لا موجود. كاين فاش تقلب وكاين فاش تشوف وكاين فاش تشري وكاين. كاين هاد الغلايه هذا ديال 2 لتر ونص inox، هذا شي حاجة مزيانه ديال كرافت لين، الثمن ديالو فقط 59 درهم. انتم وهاد امولاي هاد الترموسات ديال كاينين هاد القهوه. الترموسات دابا مع البرد الناس كيبغيو شي حاجة اللي كتشد السخونيه مزيان، راه كنعطيكم كلشي qualité واخا تسمع الثمن رخيص. كاين هاد الكحل الثمن ديالهم 59 درهم، هاد البويض اللي فيهم هاد الذهبي هادو الثمن ديالهم 99 درهم، راه فيهم ال noir وفيهم الابيض. وكاين هاد المخطين هادو لعشاق الالوان الثمن ديالهم 75 درهم. انا سيدي تبرعوا، وكاين وكاين اجيو ونشرفوكم المحل، ومرحبا مرحبا خوتي، كلشي مرحبا انتوما طا. فرنا أنا لكم هاد سيدي. السلايف هادو اللي فيهم زواقه شميعه، الثمن ديالهم ماشي 10 ومذهبين. وماشي 9، غير 7 وشحال؟ دراهم. واو واو واو. الثمن ماشي غير 10. انا سيدي يلا. كاينين هادو غير 5 دراهم. انا سيدي. هاد الشكل تا هو غير 5 دراهم. يلا خويا. ها انت اللي ما الحريره. عندوش مع البيض واللوينات، ها هما 5 اللوينات. دراهم. ها انا سيدي صحاب الفلوس، صحاب الحريره. كاين هاد الزواقه ديال اسفي، شو تبارك الله ما شاء الله كيف شحال؟ الثمن ديالها فقط 7 دراهم. يلا هادي راه سيدي. معروفة هادي. معروف. وراه كاين زلايف على الاشكال والانواع. ها انتوما شو زليفات اخوت. كاينين هادو ديال ال flan يلا 3 فلان دراهم. ثاني، ها انتم يلا. 60 ريال. داره غير وتاكا. اللي بغى يبقى بلاش. يلا سيدي ثاني ها انتم. غيبقى بلاش، هادو السبت 360. ها انت يلا سيدي. ها انت عطيهم تا هادو السبت 360. ايوا يلا تا اللي سيدي. غيبقى بلاش. تبرعوا هذوك راهم الزليفات راه فيهم مزوقين الصغار. الاشكال والانواع، تا هادو. هما السبت 360. ايوا يلا. هاد الورده الكبيرة السبت 360. يلا سيدي اجا لالا شكلي وديري دارك عمرك وزينتك. ها انتم الرخا جديد وهذه. ها انتم سيدي. كاينه هاد الزواقه شانيل هادي كتجي بسه ديال الزلايف وكتجي بالسوبيره ديالها، راه كتجي حتى المغرف ديالها معاها ديال الزاج، الثمن ديالها فقط 169 درهم، وراه ما بقاش فيها العدد بزاف، وراه ما فيهاش غير هاد الشكل. كاين هادي اللي بالعلاقة ديالها الثمن ديالها 250 درهم، كتجي بسه ديال الزليفات بالعلاقة، راه فيها جوج لوينات، فيها الكحل وفيها الابيض. وكاينين هاد السوبيرات ديال ال bateau الثمن ديالهم فقط 199 درهم، راه كيجيو هادو بالطباصل ديالهم، السه ديال الطباصل والسه ديال الزلايف. ها انتم. السه ديال المعالق وعاد المغرف. يعني كنا لكم هاد ال hachoir الماركة ديرلاو، راه فيها 5 ديال les vitesses و13 الموس، ضرب لي على 13 الموس وجوج ديال les bols، واحد ديال الزاج وواحد ال inox. وشو تبارك الله ما شاء الله فيها 2200 ديال الواط و3 يطرو، هادي راه الكبيرة ماشي الصغيرة، الثمن ديالها فقط 159 درهم. وزيد المزيد دقيق اللي ما بغاش هادي وبغى شي حاجة احسن منها، كاينه كرافت لين حتى هي 3 يطرو، كتجيب هاد المويسات ديالها، قشاره الثومه، طراب البيض، كتجي فيها هاد المسائل كاملين حتى هي، جوج د les bols، وكتجي مع هادي اللي بغيتي تخدمها بلا ضو، الثمن ديالها فقط 190 درهم، الثمن ديالها 190، 1500 الواط 3 يطرو. عقلوا معايا راني كنتلف. نوريكم اخويا الموقع فين جا، ها انتم ها هو كلشي تيبان. دابا غنخرجوا نصوروا لكم الموقع، راه كلشي متوفر هنايا، من البلاستيك من الشطابه الكراطه اللي قلبت عليها غادي تلقاها هنايا. هذه الدخلة ديال شارع الذهيبيه، المحطة ديال الطاكسيات جات في هذا الاتجاه هادي اللي كاينين طاكسيات دلاكار بافتو واحد بن دباب، اللي غير غيحطوك تقول لهم دخلت شارع الذهيبيه اللي هي هادي، غتجي نيشان en face معاك جهاز عينك، ما تجيش حاضر عينيك انت. اواني الاخوين فاس، واللي جاي من جهة العوينة د الحجاج المسيرة المحطة ديال الطاكسيات البويض في هذا الاتجاه هادي، من هنا كتجي كتلقى القاعة على يدك ديال اليمين، انا راه على يدي ديال الشمال، تجي en face قبل ما تدخل شارع ديال الذهيبيه اللي هو هذا. المحل راه باين والبلاكه كبيرة هنايا. هانتوما خوتي، السلام عليكم، السلام الله عليكم خوتي وخواتاتي. جيتكم بواحد الهوته حتى لعند واحد السيد تيبيع تا هو اواني اخوين، رجل مزيان تا هو خوتو وكذا. ماشي كاشهار لي انا تنهضر، هادي في حقه، شهادة في حقه. المهم مزيان، تيدير تويمين مزيان وتيدير كلشي. المهم غنبداو لكم بهاد الحويجات الاستعماليين ديال 5 دراهم. ها هي فعاسه ديال البطاطا وديال هادي 5 دراهم. هاد الاختصاصات ديال راه كلشي اللي تيعرفهم، كاين اللي ما يعرفوش نحلو باش يشوف. ها انتم هادو تديرهم غطاء لشي حويجه ولا كذا بحال هكا، فيهم لاستيك فيهم، حتى هي 5 دراهم. هادو هما تعلقي فويطات ولا شي حاجة ولا كذا شي، حتى هي 5 دراهم. ها هي 5 دراهم. هادو هما حتى هما 5 دراهم. هانتوما الكيردو 5 دراهم. هذا كاغيط ديال سميتو الجودة، داكشي مزيان ديال 10 متر، ها هو 9 دراهم. وهذا هو ديال الطواليت، داكشي انتم كما تشاهدون، اييه داكشي ها الحبل ديالها بالمسائل ديالها، هي اللي كتجي ديالها. الصراحة أنا ما لا إله إلا الله، تبارك الرحمن. هادو 25 درهم هاكا يلا. هذا هو ميزان، هذا هو ميزان كما تشاهدون، ها هو هانتوما، هو ثمن فيه مزيان تا هو غير ب60 درهم. شي اللي كاين ميزان الكوزينة 10 كيلو. إذن هانتوما هاد السيبورات اللي هما كما تشاهدون، راه شي حاجة هانتوما لاعبين، هانتوما هيا تيجيو كلهم. وها الصغيرة ديالهم تيجي داكشي اللي بغيتي تصوب فيهم، السكر واتاي قهوة، المهم كلشي تيجي مزيان. هادو اللي بغاهم عيديهم عندو 80 درهم. هاهما شي حاجة زوينة وديال بغا يعمر الدار ديالو. هذه هي نهاية الفيديو اخوتي، ما تنساوناش من ال partage ومن les likes والسيبوات ديالكم، ورحنا تتحفزونا نتوما ملي تديروا معنا شي j'aime وشي هادي و partage. والسلام عليكم اخوتي، يلا تهلاو.